كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خير القبر وعذاب النار اللهم أعذه من فتنة القبر وعذاب النار اللهم إنا عبدك عبد لك تخلى من الدنيا وأهلها واحتاج إلى رحمتك جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له ولنا يا أرحم الراحمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده الله أكبر اللهم إنا عبدك ونقه من الخطايا كما أنزلت الثوب الأبيض या अल्लाह इन खताओं से ऐसे पाक कर दे साथ इनको अपने पास अपनी कुर्बत में ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خير القبر وعذاب النار اللهم أعذه من فتنة القبر وعذاب النار اللهم إنا عبدك عبد لك تخلى من الدنيا وأهلها واحتاج إلى رحمتك جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له ولنا يا أرحم الراحمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده الله أكبر اللهم إنا عبدك ونقه من الخطايا كما أنزلت الثوب الأبيض या अल्लाह इन खताओं से ऐसे पाक कर दे साथ इनको अपने पास अपनी कुर्बत में ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب